لا يمكنك أن تنظر لامرأتين في نفس الوقت فريد. أنا لم أنظر لامرأة مثلما نظرت لك سيران. أحداث مشوقة ومنتظرة بين سيران، فريد وديار. يا ترى مين اللي هيكسب فريد في الآخر؟ لو متحمسين تعرفوا تفاصيل التحدي ده وأسرار الحلقة، تابعوني لآخر الفيديو، ومتنسوش تعملوا لايك، تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان توصلكم كل تحليلاتنا الجديدة. ويلا نبدأ. سيران ما سابتش القصر وقررت تفضل فيه، وده بيخلينا نلاحظ تمسكها بفريد على الرغم من التوتر اللي بينهم. فريد من ناحيته مش قادر ياخد قرار واضح بشأن علاقته بديار، والسبب هو إنه خايف يكسرها، خصوصاً إنها كانت معاه في أسوأ أوقاته. في الوقت ده ديار مش هتقبل تبعد عن فريد بسهولة، بل بدأت تاخد موقف هجومي تجاه سيران عشان تحتفظ بفريد، ومصممة تكسب التحدي ضدها. هي وصلت لمرحلة إنها تهيئ نفسها تماماً للزواج من فريد، وده اللي شفناه لما قررت تغير ديكور الغرفة. لكن الصدمة بتيجي لما تلاقي صورة سيران على الحائط، وهنا بيظهر لها إن فريد لسه بيحب سيران. المشهد ده بيزيد كرهها لسيران وبيخليها تقرر تاخد خطوة أكبر. في الحوار اللي حصل بين سيران وفريد، سيران بتواجهه بوضوح وبتقوله إنها مش هترضى يكون بينه وبينها حد تاني. فريد بيرد بوضوح برضه ويقول لها إنه ما شافش حد زي ما شافها هي، وهنا بنشوف إنه مشاعره تجاهها قوية، لكن لسه متردد يجرح ديار. فريد هيضطر ياخد قرار قريب، وغالباً هينهي علاقته بديار، لكنه هيتعرض لمشاكل أكبر بسبب قرار الانفصال. ديار مش هتسكت وهيكون عندها حافز للانتقام. هنا بيظهر سنان اللي متابع كل الأحداث من داخل القصر عن طريق معلومات بيوصلها من شخص جوه، وهيقرر يتعاون مع ديار في خطة ضد فريد. التعاون بين سنان وديار ممكن يقلب الأحداث ويخلينا نشوف مواقف خطيرة تهدد سيران وفريد، خصوصاً مع ظهور تسريبات عن إصابة حد في القصر وصور سيارة شرطة قدام القصر، وده بيزود التوتر والترقب للحلقة الجاية. وإليكم التوقعات عن الحلقة القادمة الأولى. سيران وصراع البقاء في القصر. سيران بقرارها إن بتعلن تحدي خاص بيها، إنها مش هتسيب فريد بسهولة. في مشهد جمعها بهاليس كورهان بنشوف دعمه ليها بشكل واضح لما بيقول لها: فداكي، افسدي راحتنا جميعاً من أجل سعادتك. وده معناه إن هاليس مش بس بيدعمها، ده كمان مستعد يقف ضد أي حد يحاول يفرق بينها وبين فريد. التوقعات: دعم هاليس لسيران هيقوي موقفها أكتر قدام ديار، وهاليس ممكن يساعد سيران في حمايتها من التحديات اللي جاية، سواء من ديار أو من العائلة اللي لسه شايفة إن علاقتها بفريد مش مستقرة. ثاني ديار وتصاعد التحدي ضد سيران. ديار ما استسلمتش وقررت تدخل تحدي جديد ضد سيران عشان تكسب فريد مهما كان الثمن. بدأت تغير ديكور الغرفة وكأنها بتحضر نفسها للزواج، لكن لحظة اكتشاف صورة سيران على الحائط هتكون مفاجأة مدوية. ديار هتحس بالغيرة الشديدة وهتحس إن فريد رغم كل حاجة لسه بيحب سيران، وهنا بتقرر إن تحديها مش هيقف عند مجرد كسب فريد، بل هتوصل لمرحلة الانتقام من سيران نفسها. التوقعات: ديار مش هتكتفي بالتحدي العاطفي مع سيران، ممكن نلاقيها تبدأ خطط تانية للتقرب من فريد بأي شكل، وحتى لو اضطرت تتعاون مع سنان لتحقيق هدفها. ديار ممكن تكون مصدر تهديد جديد لسيران، وممكن تحاول تستفز فريد بطرق جديدة علشان يخضع ليها. تردد فريد بين سيران وديار. رغم إن فريد معترف إنه بيحب سيران، لكنه خايف إنه يجرح ديار اللي سندته وقت ضعفه. التردد ده هيفضل يأثر عليه ويدخله في صراع نفسي، خاصة مع ضغط العائلة عليه. سيران بدورها بتحس بعدم الأمان، وده اللي يخليها تواجه فريد بإنه لازم يختار بينها وبين ديار بشكل واضح. التوقعات: فريد ممكن يوصل لقرار قريب وينهي علاقته بديار نهائياً، بس هنا المشكلة مش هتكون سهلة، لأنه بمجرد إنهاء العلاقة ديار هتشعر بالإهانة وتبدأ تجهز للانتقام، وغالباً هنشوفها تتعاون مع سنان عشان تعمل مشاكل لفريد. 4. تعاون سنان وديار ضد فريد. سنان اللي بيوصل له كل المعلومات من داخل القصر عن طريق إيشان بيخطط هو وديار للانتقام. سنان من ناحيته عنده رغبة شديدة في تدمير علاقة فريد بسيران، لأنه شايف إنه هو الأحق بسيران. دلوقتي التعاون بين سنان وديار حيكون أخطر، لأن ديار خلاص مش هتسكت بعد فشل علاقتها مع فريد.
التوقعات؟ ممكن نشوف محاولات مباشرة لإيذاء فريد أو حتى سيران، خصوصاً مع ظهور تسريبات بتقول إن في حد هيصاب في القصر وظهور صور لسيارة شرطة هناك. الحادثة دي ممكن تكون نتيجة تخطيط سنان وديار، أو حتى محاولتهم إثارة الفوضى في حياة فريد. مواجهة بين هالس كورهان والياس جد ديار. هالس كورهان متمسك بعلاقة فريد وسيران، لكن ده هيخليه يواجه الياس جد ديار اللي مش راضي عن اللي بيحصل. الياس عنده نفوذ وعلاقة قوية بالعائلة، وهنا ممكن تحصل مواجهة كبيرة بين العائلتين بسبب تمسك كل واحد برأيه. الحلقة القادمة مليانة توتر وإثارة. في الحلقة الجاية هنشوف مواجهة مفتوحة بين سيران وديار، وسنان اللي ممكن يفاجئ فريد بخطوة غير متوقعة، والكل مترقب لقرار فريد الأخير اللي هيحدد مصير كل حاجة. احتمال كبير نسمع أخبار عن إصابة حد في القصر، ويمكن نكتشف كمان إن إيشان لها دور أكبر في توصيل معلومات مهمة لسنان. وهنا تبدأ حقائق جديدة تظهر، وقد تكون صادمة للجميع. واضح إن الحلقات الجاية فيها مواجهات قوية. خطة سنان في الحلقات القادمة هتكون مليانة مفاجآت ومليانة تشويق للجمهور. سنان هيوجه كل تركيزه على فريد وسيران في محاولة للانتقام من العلاقة اللي بينهما، وده هيتسبب في تصعيد الأمور بشكل كبير. أهم حاجة في خطته هي توجيه ضربات قوية لفرقة فريد وسيران، وهيدخل في صراع مش بس مع فريد ولكن كمان مع ديار اللي هتكون جزء من خطته في تدمير علاقة فريد وسيران. كل شخصية ماشية في اتجاه مليان أسرار، وقريب جدا هنشوف تصاعد في الصراعات اللي ممكن تغير مصيرهم للأبد. متنسوش تشاركوني في التعليقات بتوقعاتكم. الحلقة الجاية مليانة مفاجآت ودراما أقوى من كل اللي فات. تابعوا معانا كل التحليلات، ومتنسوش تعملوا لايك، تشتركوا وتفعلوا الجرس علشان توصلكم كل جديد. رأيكم يهمني، شاركوني توقعاتكم في التعليقات. شكراً لكم، واستنوا تحليلنا القادم اللي هيكشف لكم مفاجآت أكتر. سلام.